Start. Assalamualaikum friends, my name is Samila and today I will recite the Surah Al-Fatiha of Holy Quran. Let's start now. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. लहजे में